السلام عليكم. جبنا لكم فيديو جديد ويفيدكم. من نشيل باب مال السيارة، هاي الجامة مال التظليل، يبقى هذا الصمغ. الصمغ شلون طلع؟ ما راح اعطيكم فكرة، شغلة سهلة. سوي خبطة زاهي قاهر الدهون ومي وتبخ على الجامة. هاي الطريقة. شوف هسه دابخ به. هاي فرشة مال السيم، تبقى على كيفك، هيك تسوي على كيفك، مو قوة، على كيف، هيك تظل تسوي على كيف، ما تدوس، رهاوة ايدك، بس راح يوقع كله. مرة فوق وجوه، لا تخاف ما ينشخط، ترى هاي سيارة حديثة. اوقف الفيديو واكمل واشوف. هذا مو الشخط، هذا صمغ. شو تسوي؟ خل اوقف. شوف نزل الجام، تبقى هيك على رهاوة ايدك بدون دوس، هيك ترجع بعدين لي فوق. شوف شلون قام يوقع، كله قام يوقع. اوقف الفيديو واكمل. هاي ظل تسوي بهاي الطريقة، ايدك راخية، بعدين لي فوق لي جوا. شوفوا الوقع كله وقع الصمغ. هاي بأمريكا تظليل كلش قوي. راح امسحه واشوف لكم شلون صار. هنشوف ايد واحدة. شوف الفرق. شوف الفرق. هذا الصافي صفة، وهذا اللي بعدني ما مسوي زاهي شوي قاهر الدهون ومي. شوف الوسخ شلون كله وقع. هاي تنظيف الجام اللي بيه صمغ مال تظليل، واني بالخدمة اتدلل.